السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسابقة الاتصالات، شخصيات صنعت حضارات. شخصية اليوم هي الزوجة الثانية لسيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام بعد السيدة سارة. فقد مضت السنين وعاشت السيدة سارة مع سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ولم تنجب له الولد، فقد كانت عقيمة. فوهبت السيدة سارة بجاريتها لسيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، فصارت ملكا له، وبعد مدة ولدت له إسماعيل عليه الصلاة والسلام. وفي أحد من الأيام ذهب سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام وولده إسماعيل وزوجته إلى واد لا زرع فيه ولا ماء ولا بشرا عند بيت الله الحرام، ثم هم بالذهاب وتركهما، وبقيت السيدة الفاضلة وابنها وحيدين في الصحراء القاحلة. ومرت بعض أيام ونفذ ما معهما من الزاد والماء، فبقى الطفل الرضيع وتألم من شدة الجوع والعطش، وظلت تبحث هنا وهناك وتسعى بين الصفا والمروة عدة مرات لعلها تجد ماء أو طعاما أو بشرا، ولكن لا جدوى من ذلك، حتى بلغ سعيها بين الصفا والمروة 7 أشواط، وعند المروة سمعت صوتا، فإذا هو بجبريل عليه الصلاة والسلام عند موضع ماء زمزم، فضرب بجناحه الأرض حتى نبع ماء زمزم المبارك. ومن شدة فرحتها أخذت تحبس ماء زمزم وتضمه وتجمعه بيدها خوفا من نفاده، فشربت منه حتى ارتوت وأرضعت صغيرها. وقال الله سبحانه وتعالى: لا تخافي أن ينفد الماء. فماء زمزم هو هبة عظيمة من الله عز وجل، فهو سقي للحجاج في حجهم، وزادهم إذا رجعوا إلى بيوتهم، وهو خير ماء على وجه الأرض، إذ إنه شفاء لأي سقم من الأمراض والعلل، وطعاما يطعم به ويشبع من شربه. فمن تكون صاحبة هذه الشخصية الجليلة؟